الأول. أين وصلت هذه القضية اللي الجمهور الرياضي العريض يتساءل ويسأل؟ نحب نسمع منك إجابة حول هذه القضية. هو الإجابة، الموضوع كما تعرفوا أثير في شهر أكتوبر. يقولوا باللي احنا الرئيس الرابطة بعثوا لنا رسالة، قال راهم محاولة رشوة تاع لاعبين، وداروا فيديو شفتوه انا في التلفزيون في احدى القنوات التلفزيونية الخاصة، manager يتكلم على فلان وصاب. اول حاجة، هذا انا بالنسبة لي الموقف تاعي، لانه انا نعرف القانون، je suis juriste de formation، c'est une pièce qui n'a aucun sens vis-à-vis de la réglementation. Premièrement, tu n'as pas le droit de filmer sans l'accord de. Donc, il faut qu'on s'entende bien. On n'a pas le droit de filmer. انا درك ما تعطيكش l'autorisation باش تفيلميني، ما تفيلمينيش. Sauf الا كان procureur de la République، mais باش ديري تليفون وتفيلميني ومن بعد تروح تعطيها la police ولا كذا، ماهيش. ولكن هذا احنا ما يهمناش في هذا الموضوع هذا. احنا جاتنا رسالة انه قال محاولة رشوة لفلان وفلان لاعبين من طرف احد les agents ولا les intermédiaires من اجل تسهيل عملية تاع. احنا قلنا فتحنا تحقيق، فتحت الاخوة تاع باتنا تحقيق. انا مانيش مطالب باش ن rendre les comptes واش درت التحقيق. ممكن لقيتها باللي ما عندها حتى. من بعد رحت للشرطه، رحت لمصالح الامن، رغم انه في قوانين الاخوة تاع باتنا، وهذا الشيء اللي عاتبنا عليهم، يطالب بتطبيق المادة 180 من قانون الانضباط اللي يقول la rétrogradation تاع ال club الساوره وكذا. بصح قانون 8، لما ناخذ قانون ناخذوه كامل. قانون 88 بصح يجي كاين قانون يمنع عليك تروح للعداله، انت رحت للعداله، وبالتالي القضية تجاوزت، خرجت من الجانب الرياضي، خرجت من الجانب الرياضي، ça devient une affaire pénale، même pas parce que ça. من بعد جابوا ديروا levé téléphonique، soi-disant il y a eu des échanges de téléphone entre هذاك ال manager وال président تاع الساوره. Est-ce que tu sais ce qu'ils se sont dit؟ جيب لي، ما عندك تسجيل. قال نهضروا pendant 20 minutes، 30 minutes. راحت العداله، فصلت فيها العدالة كم خطوة اولى، لأن الصيغة التنفيذية مازال ما صدرتش. يقول انه العدالة ما استعملوش كلمة رشوه، تقديم مزية. مزية مش عارف هذه مزية. انا ما bon قال لك قانون نتاع محاربة الرشوة ولا مش عارف، ولكن ما استعملوش كلمة الرشوه. Donc c'est une tentative d'influence. Tentative d'influence qui est prévue par le code disciplinaire, mais qui n'a pas, c'est pas 9 points ولا 10 points ولا. Donc هذه c'est. احنا قلنا القرار مازال ما فصلتش العداله، لانه انا قلت الرئيس تاع الشباب باتنا كان قاعد في البلاصة وين راه قاعد، قلت له نسالك سؤال: لما حكموا على رئيس شبيبة الساوره ب 18 شهر، علاه ما دارلوش les menottes داوه الحبس؟ انا 18 شهر لانه تكييف هذا جنحه مش جنايه، تكييف القضية جنحه جازت امام محكمة الجنح، رشوات في الجنايات. هنا التكييف تاع القضيه، لانه التكييف ما قالوش، قالوا محاولة تقديم رشوه، plutôt مزية لتسوية لتسهيل مهمات تاع القطاع الخاص ولا مانيش عارف. يعني ما عندهاش شروع في عرض مزية غير مستحقة لشخص بالقطاع الخاص للقيام بعمل يشكل إخلالا بواجباته. أروح أنت وقالها راسها. Donc القضية راهي في الاستئناف الآن. احنا قلنا ثانيا حتى جواب كان جواب مكتوب الرابطة الفريق شباب باتنا، قلنا رياضيين هبط la sentence sportive tu es en Ligue 2. Si demain il y a une décision judiciaire, juridique, اثبتت ادانة هذا الفريق تاع الساوره وتحتمت ان ننزلوه. مش معناه انك تعوض فريق اسقط باسباب لاسباب بعداله، بقرار من العداله. انت هبطت رياضيا، وبالتالي هو ذنب نحبطوه، نلعبوا ب 15. قال لي قلت انت ال compétition قلت ب 16، oui غدوه قلت cours de saison واحد، cours de saison واحد يروح forfait، ما نزيد نطلع واحد c'est considéré comme انت forfait، نلعب 15. وين ال problème؟ وانت في la L2، la Ligue 2 دروك لو كان ما تلعبش، كان ما تلعبش نلعب la Ligue 2 ب 15، ما نروبلاسيش بواحد اللي من تحت نطلعوه. Je joue avec 15، tu ne joues pas، tu ne joues pas، forfait، رحت forfait. وين ال problème؟ ثانيا هذه راحت العداله، راهي في الاستئناف، قاعد عامين 3 سنين نستنى فيك. انا يبعث لي هو يقول لي ما ديرش calendrier، سبحان الله، ويزيد يغلط في الراي، يعني يقول لك la ligue nous a pas répondu. j'ai répondu، j'ai répondu، جاوبت وزدت اخر الجواب هو في ال site، نظن قريتوه كامل في ال site. قال لك كيفاش دير لي communiqué هذاك في ال site؟ واش ندير لك انا؟ واش ندير لك؟ واش ندير؟ Tu قال لك رميتني en pâture. Il a cité le nom تاع les arbitres، comme quoi باللي حنا on a dit، mais les arbitres il n'a pas le droit de les citer. هو les arbitres، ça relève de la fédération. C'est une affaire qui est enrôlée au niveau de la commission de discipline d'arbitrage. C'est pas نزار ولا X de citer les arbitres. ما غدوه اي واحد يجي يبدا يتهم les arbitres. Les arbitres، c'est moi، انا نديسيدي نعاقبهم ولا ما نعاقبهمش، c'est pas toi. Tu n'as pas. On lui a dit tout ce qui relève de l'arbitrage, c'est enrôlé au niveau de la fédération. C'est pas lui de. عندك preuve؟ وانت تعرفوا كلكم ما كاينش اصعب ما اثبات الرشوه، sauf الا تحكموا flagrant. ما كانش ما اصعب من هذه شويه. لازمش نضخموا الامور ونحوسوا. انت حبط رياضيا، حبط، و l'affaire s'est passée في la sixième journée يا اخي. وعلاه ما ريكتيفيتش tir من sixième journée؟ Sixième journée، la phase aller، c'était mois d'octobre، 28 octobre، mois d'octobre، من 28 اكتوبر. خلى الامور مشات. ماشي خلاها. Pourquoi tu étais classé combien في 28 اكتوبر؟ وعلاه خليت روحك تكلاسي avant-dernier؟ سي محفوظ قرباج، نشكرك على.